الجلاد شباب تبنى الشارع أغنياتهم في تجربة شهدت انفتاحا سودانيا على أنماط جديدة من الموسيقى بعد فترة من الركود والجفاف الثقافي الذي يعزوه مراقبون لهيمنة الإسلاميين الحاكمين. فما حجم التأثير الذي شكله هؤلاء على المشهد الثقافي في الخرطوم؟ الجلاد طرحت نفسها كفرقة تعبر برضو عن الهامش، عن عن أصحاب الشرائح الضعيفة، عن المستضعفين وإلى آخره. كل أغنياتها جاءت في الإطار ده. الحاجة دي خلقت للجلاد هالة كبيرة جدا جدا، خلتها هي إحدى الفرق الغنائية في السودان اللي قدرت تقاوم وتصمد عبر الزمن. بحكاية حاجة آمنة وصبرها في كل تفاصيل حياتها اليومية، أطلق هؤلاء موسيقى تناسب طموحات ومشاكل وقضايا جيل الحروب والأزمات السودانية. الشيء الكويس والمبشر في عقد الجلاد إنه قابلة لأنه كل فترة تحتضن الناس أو دماء جديدة تقدر إنه تقود الضفة دي من محل ويقفوا الناس اللي قبلهم يعني. فالمشاكل موجودة والإشكالات موجودة، لكن بنتمنى إنه نحن ما بيننا إن شاء الله إنه الناس تحاول بقدر ما تتمكن إنه تعالج كل إشكالاتها اللي عندها وتطلع للجمهور ده بشكل أفضل، شكل يرضي الجمهور. عانت هذه الفرقة العديد من يوميات التضييق السياسي في عهود الدكتاتورية العسكرية أو الدينية أو في الوقت الراهن، وربما يرجع السبب إلى مضمون كلمات أغانيهم المتمردة التي تنتقد الوضع السياسي والاجتماعي. فما وراء تكهن البعض بتقاربهم من السلطة؟ إعلان عقد الجلاد غناء في فعالية خاصة بالحزب الحاكم في السودان، الحزب الشباب الوطني. فالجمهور هو بيعتقدوا انه كون عقد الجلاد تغني في فعالية زي دي هو نقوص عن العهد القديم، وهو تمرد، وهو يعني تغيير جلد للفرقة. أنا بعده نقدي مقبول جدا من الجمهور، يعني ده نقدي مقبول شديد من حق عقد الجلاد أو إدارة عقد الجلاد عموما إنها ترد رد كافي وشافي يعني للناس الجمهور ده، لأنه جمهور كبير جدا وجمهور محترم جدا، يعني من حقه يعرف كل تفاصيل عقد الجلاد بطريقة شفافة جدا. على إيقاع أغنيات رومانسية وخلط ما هو شخصي بما هو عام، نجحت عقد الجلاد في رصد التناقضات المجتمعية والحديث جهرا عن الواقع الصعب من خلال الإسقاطات السياسية غير المباشرة عن حال وطن يتحسرون عليه ويخشون من أنه تبقى منه سوى الأفكار.